السلام عليكم متابعينا الكرام، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة. مرحبا بكم ومرحبا بالضيوف الجدد. أهلا وسهلا بكم جميعا. اللي مش مشترك أدعوه للاشتراك في القناة بالضغط على الزر الأحمر أسفل الفيديو وتفعيل الجرس. ما هي أسباب السعال والبلغم عند الأطفال؟ أوكي. بداية بنوضح إنه هي الشكوى أكيد يعني متكررة كثير، وبتسألوا الناس إنه ابني برشح كثير، دائما عنده بلغم أو بسعل كثير. شو الأسباب؟ أكثر سبب هو التهاب المجرى التنفسي العلوي الفيروسي، يعني التهاب غشاء الأنف، ما يسمى بالرشح أو الإنفلونزا عند الناس، واستمرار سيلان الأنف إما للجهة الأمامية إلى الخارج، أو سيلان الأنف الداخلي، الإفرازات ترجع إلى الخلف وتنزل إلى الحلق، وهذه تسبب بلغم وتسبب سعال. وهي أكثر شيء شائعة، وقد تصيب الطفل ما يقارب 9 مرات في السنة. نعم. السبب الثاني قد يكون هناك تحسس قصبي. التحسس القصبي الذي يتبع الالتهابات الفيروسية، ما بدنا نحكي عن مش مرض الربو بحد ذاته، لكن كثير من الأطفال عندهم قابلية للتحسس إنه بعد بعض الالتهابات الرشح أو التهابات الحلق بالذات الفيروسية يحدث تحسس قصبي، تضيق في القصبات، بلغم في الصدر، سعال متكرر، ضيق تنفس. هاي السبب الثاني. والسبب آخر أحيانا قد يكون هناك احتقان الحنجرة أو التهاب الحنجرة، يسبب تضيق الحنجرة، ممكن تكون متكررة، سعلة، بلغم، ضيق تنفس، تحدث أيضا هذه الأعراض.